الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الجمع والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذه رسالة حب وإجلال لخدام بيت الله الحرام، وفقهم الله لكل خير، ولاة أمر المملكة العربية السعودية، فوالله الذي لا إله غيره ولا رب سواه إني لا أقول ذلك من أجل مصالح دنيوية، وإني والله لا أسكن في المملكة وليس من أهلها، ولكن قلبي في المملكة العربية السعودية حرسها الله. إن هذه الدولة العظيمة جزاهم الله خيرا منذ تأسيسها حتى اليوم، وهي تخدم بيت الله الحرام. وأنا أقول والله أعلم أن الله هيأ هذه الأسرة التي تحكم المملكة، آل سعود حفظهم الله، هيأهم لحكم المملكة العربية السعودية وخدمة للحرمين الشريفين. ويدل ذلك معاشر المسلمين ما تقوم به من خير في خدمة الحرمين، وفي سجن والقبض على دعاة الفتنة الذين يخالفون كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأنا أجزم لكم وأقسم لكم بالله أنه لا يطعن في هذه الدولة الطيبة المباركة إلا اثنين: جاهل متابع لبعض دعاة الفتنة فينبغي أن ينصح أو يعلم، أو متعلما حقودا على الإسلام والمسلمين. وكما تعلمون أن أكثر شتات المسلمين لم يأتي إلا من بعض الدعاة المتسمين بالدين. وقد سمعت مرة إحدى الإخوة من الفلبين أسلم ولله الحمد والمنة، وهذا كله قال: أسلمت في المملكة العربية السعودية، دعوه إلى الإسلام، وقال: والله كنا لا نحب الإسلام بسبب الإرهاب. فهذه كلها من الدعاء. أما المملكة العربية السعودية حرسها الله فإنها دولة طيبة تدعم التوحيد في كل أنحاء العالم، فنسأل الله أن يديم حكامها عليها، وأن يحفظها وشعبها وعلمائها، إنه هو العليم الحكيم. إن هذه الطعونات الذي تأتي على حكام المملكة العربية السعودية خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين محمد بن سلمان حفظه الله لا تأتي إلا بواحدة: لأن صاحب السمو الملكي حفظه الله ورعاه أتى كسر شوكة كل خارجي عن الإسلام. كل مخالف للسنة قد كسر شوكته ونزع ملكه ودمر مخططهم، ولله الحمد. كانوا يريدون المملكة نسخة من اليمن والعراق وسوريا وغيرها من البلدان، ولله الحمد والمنة خاب ظنهم ورجع كيدهم في نحرهم، وسجن بعض دعاتهم، وهرب بعض دعاتهم إلى دول لا يمكنني تسميتها. وإن صاحب السمو الملكي لو يراه رجل منصف كيف يزور العلماء وكيف يتواضع لهم. زيارات متكررة للعلامة الفوزان حفظه الله، وزيارات لسماحة المفتي، وما كان حينما كان وزيرا للدفاع أو نائب وزير الدفاع لا أذكر، ولكن قام بمعالجة الشيخ الفاضل الوالد العلامة ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله، قام بمعالجته. وهذا والله أقولها من باب إظهار الخير، لأن هذا الرجل خيره كثير ونفعه للإسلام والمسلمين كبير. فنسأل الله أن يحفظه وأن يحفظ المملكة العربية السعودية، دار الخير والعطاء والرزق والهناء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق ولاة أمرها لكل خير، وأن يجزهم خير الجزاء على ما قدموا، خاصة في هذا الشهر في موسم العمرة لخدمة بيت الله الحرام، وأن يوفقهم لكل خير، وأن يجعلهم هداة مهتدين.
مخلصين صادقين لله سبحانه وتعالى، كما أسأل الله عز وجل للفرقتين الرافضة والخوارج. اللهم انتقم للمسلمين منهم يا رب العالمين، اللهم انتقم للمسلمين منهم، اللهم دمرهم تدميرا ومزقهم شر ممزق. اللهم أرنا فيهم يوما أسود كيوم عاد وثمود. تحياتي إليكم، هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.